السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله يا ربي. اليوم لا وصفات لا والو، اليوم جبت لكم واحد الروتين ساهل خفيف خفيف، قلت نصوره لكم هنا. كما قلت لكم راكم تشوفوا خاتم تاع فاتحة تاع بنت جارتي عروسه، كما نقولوا فرحتها، طلبتني قالت لي طاطا روحي طيبي لي في العرس تاعي، نعرف الماكلة شابه بنينه، روحي طيبي لي. قلت لها بنتي ما كاش مشكل، خيركم السبق. هي تاني جاتني في طاعة اكرم، عاونت ما خلات ما ترفد ما تحط، مسكينه ساجي الله يبارك. قلت لها ما تخميش بنتي راني هنا. قالت لي لا بغيتي نخلصك، قلت لها والو كيف تخلصيني؟ قلت لها على كل شيء بالدراهم ما كاش مشكل. هنا راني نوريكم غير واحد المقتطف. شوفوا خواتاتي هنا قاعدة راني مليحة، ما قعدتش غير الجري. شوفوا الجري مع الغاشي، دارت فاتحة والخاتم كلشي، زعما اش نقول لكم، الرجال يفتحوا الماكلة تاع الرجال، حطي من معانا طيبت وسربيت. هنا شوفوا خواتاتي، انا كما قلت جيتها هنا في الليل، هنا كي هي دارت فاتحة وال fiançailles دارتها كما نقولوا في الجمعة، انا جيت في الليل مول العشاء جيت عندها كما هي سكن غير حدايا. قلت لها نوجدوا كلشي في الليل، غلينا زيتونه كما كتشوفوا، نقينا الخضرة تاع الصوالح، السلاطه، الروز. هنا والله ما قديت، شوفوا ما بغينا ننسى تنفرق نجبد داك التليفون ونصور. نقينا الخضرة وجدناها في الليل كلشي نقيناها. الصباح 6 5:30 نضت انا هذيك هي الفجر، 6 كنت عندها، لقيت كلشي واجد. هذيك هي بديت نرمي هنايا، رميت الحريره هي الاولى تشوفوا خواتاتي، هذيك الروطه غير رقيقه حبات رقاق، قلت ما نقدرش نقطع فيهم، نديرهم غير هكا يطيبوا مع نميكسيهم. هنا درت قالها مسكينه هي، شوفوا كل واحد ومقدوره كما قالت مزية العيد، دارت عطاتني هذا اللحم كانت مؤخرته من العيد، رميت درت البصله، درت الصوالح الحريره كاع راكم تشوفوا، قليتها مليح مليح. انا نبغي الحريره نقليها واحد الريحة شنقول خواتاتي، قليتها امرقتها. هنا ثاني درت الزيتون رميته هنا، طحنا الحريره كنا موجدينها طحناها، رميت ثاني البرقوق. شوفوا ثاني، شوفوا نقسم لكم بخواتي واحد الماكلة جات السكر عسل، اللي ياكل يقول لها تبارك الله تبارك الله. قلت لك البرقوق درنا كما صوالح السلاطه كما نقولوا داروهم الصغارات هكا les jeunes filles داروهم السلايط. البوراك عمرته كلتهم بنتي هي اللي وجدتها معاها في الليل، عمرناه وجدناه غطيته وقلت هذه في الفريجيدير. وهنا ثاني قالت ندير السفه. كي كملت الطواجين وخرت وطيبت، شوفوا خواتاتي 9:30 9:30 10 غير كنت كلشي واجد، كلشي طافي، كلشي منقي، كلشي مستيكي. شنو نقول لكم، هنا راني نديرها في السفه. قالت لي ديري ثاني السفه، دارت كما نقولوا طواجين زيتون والبرقوق والحريره والبوراك، زاد قالت لي ديري السفه. هنا خدمت لها واحد الطعام جا، شوفوا كي راه يبان جا هكا هكا طري والشباب خفيف. هنا راني نعمرها في les moules. قالت لي طاطا حمبو، قالت لي زوقي لي ديري الهم، قلت ما كاش مشكل. هي كل واحد عندها مسكينه كما نقولوا لبقله منه من دارت مسكينه ما عندهاش deux كيسان، قلت لها ديري كيسان فينا جي تاع لاتاي. وجدنا كلشي. شوفوا مجال 11:30 كان الامام في الخانة عنده ثاني فاتحة في بلاصة واحدة اخرى، 11:30 كنا موجدين كلشي. ايا جينا بدينا نسربو. هنا شوفوا خواتاتي الحريره تاعي، شوفوا واحد الحريره جات شوفوا كي داير خمت على صال بنينه. شوفوا كلشي كلاو بقى الخير حتى للعشاء. كما قالت لي سلكتيني حاجة غير هكا قليله وكاع، قالت لي وسلك حتى واحدة كي تقول بسم الله توكلت عليك يا الله. وكنا رجال وكنا نساء وكنا الدراري اللي خرجناه كما عطيني ندير الشيخ يعطيني ما دينا سقاني زاد بقى العشاء. وهنا الزيتون كي قعدت نوجد قلت قاري حبسي قالت لي قلت قاري تيخفي نحطوا للرجال، قلت قاري نصور. هنا صوروا، هنا كملت نقينا سربينا الماكلة. هنا بداو قعدت الخاتم راني نوريكم غير لقطات هنا تاع la tarte. هذا ولد جارتي قلت حبس روح تشوف هنا خليني نصور، قال لي صوري طاطا ما كاش مشكل. هنايا كي جاو ديو لها الخاتم ثاني مراها ان شاء الله كاع البنيات خواتاتي. فات واحد ال fiançailles ما شاء الله بارك عليها، ان شاء الله ربي يهنيها ويفرح كاع البنيات وان شاء الله يكونوا كيفها واكثر ان شاء الله. انا راهم يديو لها في الخاتم. قلت لك فاتت علامة هذه في النهار، انا ما بدلت ما والو، قعدت غير بقشي وحمان حتى رحت للدار دوش، وفي الليل جينا قصرنا فاتت علامة. قلت لكم جا واحد الماكلة شيرات اللي بغات تطيب تعيط لي ما كاش مشكل نطيب لها، اللي ما عندهاش تلقى عليا ما كاش مشكل. تهلاو في رواحكم، شيرات فيديو جاي ان شاء الله، مع السلامة.